السلام عليكم، كيف حالكم؟ إن شاء الله تكونوا تمام. اليوم رح نتكلم عن المكانس اللي هي اللاسلكية من شركة بلاك أند ديكر. عندي هنا إصدارين أو شكلين، حاعطيكم نبذة عنهم وميزاتهم وعيوبهم، وآخر شي حننظف الفلاتر أوريكم الطريقة علشان تقعد معاكم أطول فترة ممكنة. خلينا نبدأ في الفيديو على بركة الله. أولا بالنسبة للإصدارات، عندي هنا هذا الإصدار القديم جاي بدون قاعدة شحن، ما يتقفل ما ينطوي كذا بس شكله، وهنا سلك الشاحن ينشبك بهذه الطريقة، وهذا هو الشكل. طبعا من هنا يكبر حلو. بس شوي موديله قديم، يعني الآن في موديلات أحدث طالعة، اللي هو هذا الموديل الأحدث منه. إن شاء الله أنا اليوم رح أركز أكثر شيء على هذا الإصدار لأنه هو الأحدث، وهو هذا اللي أنا قاعدة أستعمله، هذا اللي هو كان عندي قبل ما أشتري هذا، يعني هذا القديم. فأنا بس حاعطيكم فكرة عن الشكل، لو حابين تشتروه برضه هو يقوم بنفس المهام يعني، بس حنركز اليوم أكثر على هذا الإصدار. عندي هذا الإصدار شكله طبعا أحلى وأنيق أكثر وكومباكت أكثر، يعني زي ما تشوفوا هو يتسكر وينفتح. طبعا تقدروا توجهوه بأي اتجاه انتوا حابينه، شايفين كيف؟ يعني مرنة بطريقة حلوة عكس الإصدار القديم. الإصدار القديم طبعا زي ما شفتوا له اتجاه واحد، يعني هذه اللي هنا ما تتحرك فهو ثابت. هذا يصلح للسيارات، بس الاستعمال المنزلي أشوف إنه هذا أحلى طبعا، لأنه تقدروا توجهوه بأي اتجاه انتوا حابينه، ومعاه هذه قاعدة الشحن، هذه تتثبت تحطيها في مكان، معاها طبعا الفيش، وهذا تحطي يشحن. طبعا الآن هو ما هو مشبوك في الفيش، بس لو كان مشبوك حتنور معاكي هذه اللمبة، معناها إنه هو الآن قاعد يشحن. أول ما تطفي يعني هو صار فل. طيب خلينا نتكلم شوي عن الميزات. إيش ميزاتها؟ ميزاتها طبعا خفيفة، سهلة، وسريعة. إذا في شيء انكب منك في المطبخ بسرعة كذا تفكيها وتكنسي وترجعيها مكانها بكل سهولة وسرعة، بدل ما أنتي تضطري تروحي تطلعي المكنسة الكبيرة تشبكيها بالفيش، طبعا أسلاك وحجمها أكبر، فهذه أسرع وأسهل. هذه طبعا هي الميزة الأكبر لها، توفر الوقت ومحمولة، يعني تقدري تروحي فيها مثلا للسيارة، للأماكن اللي ممكن المكنسة العادية ما تقدري تستعمليها فيها، لأنه طبعا وزنها حلو خفيف، عملية جدا، وتفي بالغرض اللي هي مصنوعة له طبعا. طيب إيش العيوب؟ ممكن أنا أعتقد واحدة من العيوب إنه البطارية فيها بعد ما هي تشحن فل ما تقعد معاكي وقت طويل. يعني لنفرض انك انتي شغلتيها متواصلة لمدة 5 دقائق او 6 دقائق حتفصل معاكي. بس هذا شيء مفهوم طبعا، لانه هي ما هي مصنوعة عشان انتي تكنسي فيها البيت كامل، طبعا هي مصنوعة عشان تكنسي فيها شيء سريع ب30 ثانية بدقيقة تخلص معاكي، فهي ما هي مصممة لهذا الشيء اصلا، فما اقدر اني انا اعتبره عيب. بس يعني هذا حبيت أقوله برضو، إنه البطارية فيها يعني ما تطول، بس هذا شيء مفهوم طبعا، لأنه زي ما قلنا هي ما هي مصنوعة لهذا الشيء. طيب هل أشتريها أو لا؟ هل هي ضرورية؟ طبعا هي ما هي ضرورية. طبعا كمان لا تغنيكي عن المكنسة الكبيرة، يعني إذا أنت عندك مكنسة كبيرة أوريدي، اللي هي اللي مسوين عنها فيديو أوريدي تقدروا ترجعوا له، مكنسة فيليبس أو أي نوع كان، المكنسة الكبيرة عندك هذه لا تغنيكي عنها، يعني ما تقدري تشتري هذه بس هذه تكون مكنستك، لا، هي إضافة حلوة. لو أنت معاكي فلوس وحابة إنك تشتري شيء زي كذا، فأنا أقول لك أيوة اشتريها، حتكون إضافة حلوة حتساعدك كثير. خصوصا يعني أعطيكي مثال، لو كنتي أوريدي أنت مكنسة البيت ومنظفة كل شيء، بس في المطبخ انكب منك شوية سكر، ملح، رز على الأرض، بدل ما تطلعي المكنسة اللي هي اليدوية تقعدي تكنسي، هذه تشفط لك إياها بسرعة وسهولة. فتشتريها أو لا هذا شيء
راجع لك انت. اذا انت حابه يكون عندك مكنسه يدويه فايوه اقول لك اشتريها. اذا ما انت حابه او ما عندك القدره الماليه فهي ما هي ضروريه ابدا. المكنسه الكبيره تغني عنها، بس هي اضافه حلوه جدا ومريحه. طيب الان خلينا نغسلها وننظفها واوريكم طريقه تنظيف الفلتر وعشان تقعد معاكي اطول سنين يعني ممكنه. اوكي، اولا في طريقتين للفك. هذا الصندوق اللي هنا حتفتحيه بهذه الطريقة، وهنا حيكون مجمع عندك الأوساخ اللي حترميها في الزبالة. هذه اللي هي أول بأول تفضيها وترميها. لكن عشان توصلي للفلتر تغسليه من جوا فأنتي يحتاج إنك تفكيها من هنا، من هذه الجهة حتضغطي عليها وتلفيها هكذا وحتطلع معاكي. هذا هو الفلتر، حتشيليه. اوبس، شايفين كمية الغبار والأوساخ اللي فيه؟ هذا هو الفلتر اللي لازم تغسليه وتنظفيه. فخليني الآن أفكها من تحت وأفضي الأشياء اللي فيها في الزبالة، وخلينا نروح الحمام عشان نغسل الفلتر سوا. أوكي، زي ما أنتم شايفين أنا الآن فتحتها وفضيت كل شيء فيها، باقي بس إنه إحنا نغسلها. بس قبل لا نروح نغسلها طبعا هذا الجزء ما ينفع يتغسل. هذه المروحة ممكن انت تمسحيها بفوطة ناشفة او منديل معطر، يعني الجزء الخارجي بفوطة او منديل معطر. هذا الجزء بس هو اللي قابل طبعا للغسل. تغسلي كل الاجزاء، ممكن تطلعي هذه وتغسليها من جوا برضو. طبعا انا ما وريتكم هذا الجزء فيها هذه الفرشة. فالان خلينا نروح نغسل هذه الاشياء. زي ما تكلمنا وزي ما قلت لكم في فيديو المكنسة السابق، انه طبعا اذا تبي تغسلي الفلاتر لازم تخليها مو اقل من 24 ساعة عشان تنشف تماما قبل ما تركبيها. فطبعا قبل لا ابدا اغسل شايفين كمية الغبار اللي قاعدة تطلع. حغسل هذا الجزء الاول بعدين نرجع للفلتر. هذا الجزء بس بكل سهولة حتغسل العلبة من برا ومن جوا وبس. الآن حبدأ أغسل الفلتر، حمرر فيه الموية. كذا أنا غسلت الفلتر وتأكدت إن الموية قاعد تنزل منه صافية ونظيفة، ما عاد فيه أي غبار. حتركه يصفي وينشف هو وهذا القطعة تماما لمدة 24 ساعة. ما راح أركبهم أبدا قبل ما يعدي 24 ساعة. وهذه كانت نبذة بسيطة عن المكانس المحمولة أو المكانس اليدوية. إذا حابين أسوي فيديو ثاني عن هذا الإصدار من المكانس، لو أحد عنده هذه المكنسة حابب يعرف طريقة تنظيف الفلاتر فيها أو المعلومات عنها يكتب لي في صندوق الوصف. بس أنا حبيت في هذا الفيديو إني أنا أتكلم عن الإصدار الأحدث، لأنه لو في أحد حيروح يشتري أكيد هو حيحب يشتري الإصدار اللي هو أحدث. طبعا في أحدث من هذا الإصدار أيضا نزل، هذه لها عندي تقريبا سنتين، يعني هي ما هي أحدث شيء، بس أنا أقصد إن هي أحدث من هذا الإصدار. فبرضو لو حابين إني أنا أتكلم بالتفصيل عن هذا الإصدار أكيد ما عندي أي مشكلة. وشكرا على المشاهدة، وأشوفكم في الفيديو الجاي إن شاء الله، ومع السلامة.